يقول يوم من الايام واحد ابوه شيخ وتوفى، وعمامه رشحوه بمكان ابوه. قالوا له احنا ما لنا شيء يمك، بس عندنا شرط واحد. الشرط الواحد لا تخلينا وراك، تشورنا بالكبيره وبالصغيره. حكى عدل؟ كلك عدل. قال لهم خوش، توكلوا على الله. جابوا لقاط ولبسوه وما ادري شلون اول يوم عزمهم، بعد ما تنصب عزمهم. قالوا له خير ابشر شيخ. قال لهم والله فصلت لي قاط واريدكم تلبسوني اياه. هذا مرافق ابوه. المهم هسه واحد قام يلا ابو خلدون الكبير هو شو اسمه فتح القاط. هسه هذا اليسرى بيها جيب واليمنى ما لقى بيها جيب، وعمامه تسودنه. وقالوا له شلون اليوم الخياط لا ارض تلمه ولا سمع، مسوي جيب باليمنى باليسرى واليمنى ما مخلي بيها جيب. ضحك هو قال لهم بس على كيفكم، الخياط ما له شغلانه. قلت له. قالوا له ليش؟ قال لهم انا سامع من ابوي يسولف يقول بوي المو زينه الزينه حطها باليسرى والمو زينه حطها باليمنى حتى تصير جيبه على يدك باقرب مكان ذبها. انا المو زينه حتى ما خليت لها مكان، عافية شلتها. عافية. قالوا له عافية والله. عبر له شهر ودع عليهم. قال لهم عمامه انتم قلتوا لا تخلونا وانا ما اقدر اخليكم وراي. اجوا قعدوا 20 منا و20 منا. قال لهم عمامه اريد اسالكم. قالوا له تفضل. قال لهم الكرم شني؟ هسه هاي الصفحة قالوا له الكرم جود، وهاي الصفحة قالوا له الكرم ما جود. تمالخوا بيناتهم هو قاعد يباوع، هذا يقول انا لا صح، هذا يقول انا لا صح. رد عليهم قال لهم من باب اخذ الحكمة من افواه المجانين. اخو قبل السلف يصح بيه خفيف عقل الله جل الله مسامع الكرام، بس عنده موعظة وعنده حكمه. او اكم سودن يقولون له هلال بالسلف، نروح لهلال نتحاكم عنده. قالوا له قوم. هسه بعد ليش تعاركون؟ قال لهم راحوا ابويا ما شايفين هلال عمي ما قال له هلال على الشط شيخ شفناه. اجوا الهلال لقوا ذيك الدشداشه مالته المقلمه البازه الاولية الشوبان تذكرها، وكاض له احجار ويقاطف على اليمن على الشط. اجا قعد يمه. هسه هذول قعدوا منا اهل الجود واهل الماجود قعدوا منا، والشيخ صار قدامه، ابن الشيخ صار قدامه. قال له هلال تدري انت ابوي مات وانا صرت شيخ وعمامه قالوا لي 1 2 3 وهسه صار اختلاف عندنا. قال له ايه ادري شنو الاختلاف؟ قال له اختلاف هاي الكسلونه سالتهم على الكرم، هاي الصفحة تقول لي جود وهاي الصفحة تقول لي ما جود. ضحك هلال وقطف الاحجارتين قال لهم محفوظ محفوظ، الكرم لا جود ولا ما جود، الكرم حكه بالجلود. عافية. قال له شلون؟ قال له هسه من ايدك تحكك من جسمك يحكك، تقدر ما تحكه؟ خو ما تقدر، هذا شيء خارج ارادتك لازم تحكه. من يجن ساعتهن حكهن، من يجن ساعتهن ذبهن، من يجن ساعتهن كومهن، مو لا انت عندك والله حتى يقولون فلان عنده فلوس، هن المن يظلن. هذا مو بس الفلوس، انت كله كلامك طيب. الله المن يظلن. بس هي زينة بوقتها لا تردها. لا والله عباده بوقتها. اي والله بوقتها. عباده بوقتها. أيوة اللي يقدر هذا بيت بس ما اعرفه، يقول اللي يقدر على الزين وما يسويه. اللي يقدر على الزين وما يسويه منا لباب الحوش ما ينطلع به. ما ينطلع. غير هيك الله يحفظك ويسلمك.